صباح الهدوء والجوهر. فيديو اليوم ليس مجرد تلخيص لكتاب، بل هو رحلة لاستكشاف الرسائل المشفرة التي يرسلها جسدك إليك كل يوم. في هذا اللقاء سنتناول أهم الأبحاث الصادرة عن جامعة هارفارد، وتحديداً للدكتورة سارة غوتفرايد، الطبيبة التي كرست مسيرتها العلمية لفهم لغة الجسد الخفية. سنغوص في أعماق أثر الهرمونات، وكيف يمكن لخلل بسيط في كيميائنا الحيوية أن يقلب موازين صحتنا الجسدية والنفسية رأساً على عقب. اليوم سنكشف الغطاء عن تلك الرسائل الصامتة لخلاياك، وكيف تتلاعب الهرمونات بوعيك وإدراكك دون أن تشعر. والأهم من ذلك، سأقدم لك في نهاية هذا اللقاء خارطة طريق عملية وخطوات تطبيقية بسيطة ستساعدك على إعادة ترتيب هذه الفوضى البيولوجية واستعادة الهدوء الذي يستحقه جوهرك. فهل أنت مستعد لتسمع ما يريد جسدك قوله؟ الفصل الأول: سيمفونية الجسد. حين يخرج المايسترو عن الإيقاع. في عمق كيانك تجري لغة سرية لا تسمعها أذناك، لكن يشعر بها كل عصب في جسدك. تخيل أن جسدك عبارة عن أوركسترا ضخمة تضم مئات العازفين، وكل عازف يمثل هرموناً معيناً: الكورتيزول، الأنسولين، هرمونات الغدة الدرقية. كلهم يعملون معاً لإنتاج لحن يسمى الحياة. عندما يكون هذا اللحن متناغماً تستيقظ بنشاط وتواجه ضغوط يومك بهدوء وتنام بسلام. لكن ماذا يحدث عندما يخرج المايسترو عن الإيقاع؟ هنا تضعنا الدكتورة سارة غوتفريد بناء على أبحاثها في جامعة هارفارد أمام حقيقة صادمة. معظمنا يعيش في حالة فوضى هرمونية دون أن يدرك ذلك. نحن لا نتحدث هنا عن أمراض عضوية خطيرة بالضرورة، بل عن ذلك الخلل الصامت الذي يجعل حياتك تبدو باهتة. هل شعرت يوماً أنك منهك ولكنك متيقظ؟ tired but wired. تذهب إلى الفراش وأنت في غاية التعب، لكن عقلك يرفض التوقف عن الدوران. هذا ليس قدراً، وليس جزءاً من شخصيتك القلقة. هذا هو صوت الكورتيزول، وهو يصرخ في دمك. الكورتيزول هو هرمون البقاء، هو الذي أنقذ أجدادنا من الحيوانات المفترسة. لكن في عصرنا الحالي أصبحنا نعيش في حالة هجوم دائمة. رسائل البريد الإلكتروني، زحام السير، الأخبار المتلاحقة، كلها إشارات يترجمها جسدك على أنها خطر داهم. النتيجة؟ المايسترو يبدأ في عزف لحن التوتر بشكل مستمر، مما يؤدي إلى توقف العازفين الآخرين عن العمل بانتظام. عندما يرتفع الكورتيزول بشكل مزمن، فإنه يسرق المواد الخام من الهرمونات الأخرى، يسحق هرمونات السعادة ويعطل عمل الغدة الدرقية، ويجعل الأنسولين في حالة تخبط. هذا الخلل الهرموني هو الذي يفسر لماذا تفشل أحياناً في إنقاص وزنك رغم الحمية القاسية، ولماذا تشعر بضبابية في التفكير brain fog تجعلك تنسى أبسط الأشياء. إنها رسالة من خلاياك تقول لك: أنا لست بخير، السيمفونية قد تضررت. الوعي الذي نريد أن نصل إليه اليوم هو أن نتوقف عن لوم أنفسنا. توقف عن قول أنا ضعيف الإرادة أو أنا شخص كئيب بطبعي. الحقيقة هي أن كيمياء جسدك قد فقدت بوصلتها. الهدوء الذي ننشده في جوهر الكتب يبدأ بفهم هذه الآلية، فالمعرفة هي أولى خطوات التشافي. عندما تفهم أن ضيقك المفاجئ هو مجرد رسالة كيميائية، ستتمكن من التعامل معها بوعي وحكمة بدلاً من الانجراف وراءها. نحن اليوم في بداية فك شفرات هذه السيمفونية. لقد فهمنا الآن أننا لسنا مجرد مشاعر وأفكار،
بل نحن تفاعل كيميائي دقيق وحساس. ولكن إذا كان الكورتيزول هو المايسترو الذي يقود التوتر، فمن هو اللاعب الخفي الذي يتحكم في طاقتك وحيويتك ويحدد سرعة حرقك للأيام والدهون؟ ومن هي الغدة التي إذا خمدت أظلمت الدنيا في عينيك؟ في الفصل القادم سننتقل من ضجيج التوتر إلى محرك الوجود الصامت. سنكشف السر وراء تلك الغدة الصغيرة القابعة في عنقك، والتي تتحكم في حرارة جسدك وصفاء ذهنك، بل وحتى في رغبتك في الاستيقاظ من النوم. إذا كنت تشعر بالبرودة دائما أو بالثقل الذي لا يزول، فالفصل الثاني قد كتب خصيصا لك. انتظروني، فللحديث بقية، وللجوهر أعماق لم نكتشفها بعد. الفصل الثاني: الغدة الدرقية، شعلة الحياة وضباب الروح. إذا كان الكورتيزول هو المايسترو الذي يقود السيمفونية، فإن الغدة الدرقية هي محطة الطاقة المركزية في جسدك. هذه الغدة الصغيرة التي تشبه الفراشة والقابعة في مقدمة عنقك هي التي تحدد وتيرة حياتك، هي التي تقرر سرعة حرق السعرات الحرارية وقوة نبضات قلبك، بل وحتى درجة حرارة جسدك وصفاء ذهنك. في أبحاثها بجامعة هارفارد تصف الدكتورة سارة جوتفريد الغدة الدرقية بأنها مقياس الوعي الجسدي. عندما تعمل هذه الغدة بتناغم، تشعر وكأنك شعلة متقدة من الحيوية، عقلك صاف كالسماء وجسدك مستعد للحركة. ولكن ماذا يحدث عندما تخبو هذه الشعلة؟ هنا ندخل فيما تسميه الدكتورة الخمول الصامت. الكثير من الناس، وخاصة أولئك الذين يسعون للكمال ويحملون أنفسهم فوق طاقتها، يعانون من خلل في الغدة الدرقية لا تظهره التحاليل المخبرية العادية دائما. قد تجد نفسك تشعر ببرودة في أطرافك حتى في الجو الدافئ، أو تلاحظ تساقطا غير مبرر في شعرك، أو زيادة في الوزن رغم أنك لا تأكل الكثير. لكن الأثر الأعمق ليس جسديا فحسب، بل هو نفسي بامتياز. خمول الغدة الدرقية يرمي بظلاله على روحك، فيخلق ما نسميه ضبابية الدماغ brain fog. تشعر وكأن هناك غشاء رقيقا يفصلك عن الواقع. تجد صعوبة في التركيز وتفقد الشغف بأشياء كنت تحبها. هذا النوع من الحزن ليس اكتئابا بالمعنى النفسي التقليدي، بل هو حزن بيولوجي. جسدك ببساطة لا يملك الطاقة الكافية ليشعر بالفرح. تخبرنا الدكتورة سارة أن الغدة الدرقية حساسة جدا للتوتر المزمن. تذكرون المايسترو الكورتيزول الذي تحدثنا عنه في الفصل الأول؟ عندما يرتفع الكورتيزول لفترات طويلة، فإنه يرسل إشارة إغلاق للغدة الدرقية، وكأن الجسد يقول: نحن في حالة طوارئ، لا وقت للنمو أو الحرق، يجب أن نوفر الطاقة للبقاء. هكذا يصبح التوتر النفسي هو القاتل الصامت لحيويتك الجسدية. في جوهر الكتب نؤمن أن فهم هذه العلاقة هو بداية التصالح مع الذات. عندما تدرك أن خمولك ليس كسلاً، وأن حزنك قد يكون صرخة من غدتك الدرقية التي أرهقها التوتر، فإنك تتوقف عن جلد ذاتك. تبدأ في النظر لجسدك بعين الرحمة والوعي. إن استعادة توازن هذه الفراشة القابعة في عنقك تتطلب أكثر من مجرد دواء. إنها تتطلب تغييراً في إيقاع الحياة، تتطلب إطعامها باليود والسيلينيوم، ولكن الأهم من ذلك إطعامها بالراحة والسكينة. ولكن هل الغدة الدرقية والكورتيزول هما فقط من يحكمان مزاجنا؟ ماذا عن تلك الهرمونات التي تجعلنا نشعر بالأنوثة أو الرجولة، والتي تتحكم في تقلباتنا العاطفية الحادة؟ ماذا يحدث عندما يطغى هرمون على آخر ليتحول الاستقرار النفسي إلى إعصار من المشاعر المتضاربة؟ في الفصل القادم
سنقتحم منطقة أكثر حساسية وعمقاً. سنتحدث عن رقصة التوازن بين الإستروجين والبروجسترون. سنعرف لماذا يشعر البعض بتقلبات مزاجية حادة في أوقات معينة، وكيف يمكن لسيادة الإستروجين أن تغير نظرتك لنفسك وللعالم من حولك. استعدوا، فالفصل القادم سيكشف لنا أسرار الهوية الكيميائية التي تسكننا. الفصل الثالث: رقصة الهوية بين طغيان الاستروجين وسكينة البروجسترون. بعد أن تجولنا في أروقة التوتر مع الكورتيزول ومحطات الطاقة مع الغدة الدرقية، نصل الآن إلى الجانب الأكثر تعقيداً وحساسية في كيميائنا البشرية: الهرمونات التي لا تبني أجسادنا فحسب، بل تصيغ هويتنا العاطفية. نحن نتحدث عن الثنائي الشهير الاستروجين والبروجسترون. في أبحاثها المعمقة في جامعة هارفارد، تشير الدكتورة سارة جوتفريد إلى أن العلاقة بين هذين الهرمونين ليست مجرد أرقام في تحليل دم، بل هي رقصة توازن دقيقة جدا. الاستروجين هو هرمون البناء، الجاذبية والحيوية، بينما البروجسترون هو المهدئ الطبيعي، هو صوت السكينة الذي يخبر جسدك وعقلك بأن كل شيء سيكون على ما يرام. المشكلة التي نعيشها في عالمنا الحديث هي ما تسميه الدكتورة سيادة الإستروجين. تخيل أنك في غرفة بها مكبرات صوت. الإستروجين هو الصوت المرتفع الصاخب، بينما البروجسترون هو اللحن الهادئ الذي يحاول موازنة الصخب. عندما يطغى الإستروجين بفعل الملوثات البيئية، التوتر المزمن أو سوء التغذية، ينخفض صوت البروجسترون تماماً، والنتيجة فوضى عارمة في المشاعر والجسد. هل شعرت يوماً بحالة من الغضب المفاجئ التي لا مبرر لها؟ أو نوبات من البكاء دون سبب واضح؟ أو ربما ذلك الانتفاخ المزعج في الجسد والشعور بالثقل قبل أيام من موعدك الشهري؟ الحقيقة أن هذا ليس طبعاً صعباً فيك، بل هو غياب البروجسترون، ذلك المهدئ السحري الذي يحمي دماغك من القلق ويمنحك نوماً عميقاً كالأطفال. توضح الدكتورة سارة أن الاستروجين الزائد يعمل مثل السم للوعي إذا لم يتم تصريفه بشكل صحيح عبر الكبد. إنه يجعلك تشعرين بالتحفز الدائم، بالعصبية، وبصعوبة في فقدان الوزن، خاصة في مناطق معينة من الجسد. والأخطر من ذلك أنه يسرق منك لحظات الصفاء الذهني ويستبدلها بسحابة من التوتر العاطفي. في جوهر الكتب نريد أن نرسل رسالة لكل امرأة، وحتى للرجال الذين تتأثر هرموناتهم بهذا التوازن: أنت لست درامية، ولست متقلبة المزاج بضعف منك. أنت ببساطة تعيشين صراعاً كيميائياً خلف الكواليس. عندما تفهمين أن انفعالك الزائد في لحظة معينة هو نتاج انخفاض البروجسترون، ستتوقفين عن لوم نفسك وتبدأين في البحث عن السكينة الكيميائية عبر التغذية والراحة وبعض الأعشاب الداعمة التي سنتناولها في الجانب العملي. هذا التوازن هو الذي يعيد لك أنوثتك المتزنة وقدرتك على العطاء دون احتراق داخلي. إنها العودة إلى الفطرة الكيميائية التي شوهتها ضغوط الحياة المعاصرة. ولكن بينما نحن غارقون في محاولة موازنة هذه المشاعر، يبرز تساؤل آخر غاية في الأهمية: هل يمكن لغذاء بسيط أو لقمة نأكلها على عجل أن تهدم كل هذا التوازن؟ ماذا لو كان هناك عدو خفي في مطبخنا يرفع هرموناً واحداً ليجعلنا نشعر بالجوع الدائم، التعب المستمر، والشيخوخة المبكرة؟ هرمون إذا انضبطت معه كل هرمونات الجسد الأخرى. هل عرفتموه؟ في الفصل القادم سنكشف الستار عن الدكتاتور الكيميائي، الهرمون الذي يقود قطار السكر والدهون في جسدك. سنعرف كيف أن الإنسولين ليس مجرد مصطلح لمرضى السكري،
بل هو المفتاح السري الذي إما أن يفتح لك أبواب الشباب الدائم والطاقة المتجددة، أو يغلقك في سجن التعب والجوع الذي لا ينتهي. استعدوا، فالفصل الرابع سيغير نظرتكم لطبق الطعام للأبد. الفصل الرابع: الإنسولين، الدكتاتور الخفي وسر الشباب المتجدد. بعد أن أبحرنا في عالم التوتر والأنوثة، نصل الآن إلى الهرمون الذي يمكن وصفه بقائد الأوركسترا الغذائية، إنه الإنسولين. في أبحاثها بجامعة هارفارد، تؤكد الدكتورة سارة جوتفريد أن الإنسولين هو الهرمون الذي يقرر مصيرك. هل ستحرق طعامك لتحوله إلى طاقة وحيوية، أم ستخزنه كسموم ودهون تثقل كاهل روحك وجسدك؟ تخيل الإنسولين كحارس البوابة لخلاياك. مهمته هي فتح الباب للسكر، الجلوكوز، ليدخل ويمنحك الطاقة. ولكن في عالمنا المعاصر، حيث يحيط بنا السكر المخبأ والكربوهيدرات المكررة من كل جانب، يتحول هذا الحارس إلى ديكتاتور. عندما ترهق جسدك بالسكريات المستمرة، يضطر البنكرياس لضخ كميات هائلة من الإنسولين، ومع الوقت تمل الخلايا من طرق الباب المستمر وتبدأ في تجاهله. هذه هي الحالة التي تسميها الدكتورة سارة مقاومة الإنسولين. ولكن لماذا يهمنا هذا في جوهر الكتب؟ لأن أثر الإنسولين يتجاوز الوزن والسكري. إنه يضرب جوهر صفائك الذهني. عندما يرتفع الإنسولين في دمك، فإنه يسبب حالة من الالتهاب الصامت في الدماغ. هل شعرت يوماً بخمول شديد بعد وجبة غداء دسمة؟ أو بتلك الرغبة الملحة في تناول شيء حلو رغم أنك لست جائعاً؟ هذا هو الاستعباد الكيميائي الذي يمارسه الإنسولين على وعيك. توضح الدكتورة سارة أن الإنسولين المرتفع هو العدو الأول للشباب. إنه يسرع من عمليات الهدم في خلاياك ويجعل بشرتك تبدو باهتة. والأهم من ذلك أنه يعطل عمل الهرمونات الأخرى التي تحدثنا عنها. الإنسولين المرتفع يرفع الكورتيزول، ويدمر توازن الإستروجين، ويخمد شعلة الغدة الدرقية. إنه حجر الدومينو الأول الذي إذا سقط تهاوت خلفه كل قلاع صحتك النفسية والجسدية. إننا في جوهر الكتب نؤمن أن التحرر يبدأ من طبق الطعام. عندما تختار أن تبدأ يومك ببروتين ودهون صحية، فأنت لا تقوم بحمية، بل أنت تعقد اتفاقية سلام مع الإنسولين. أنت تخبر جسدك بأنك لست في حالة طوارئ، وأنك لست بحاجة لتقلبات السكر الحادة لكي تشعر باليقظة. هذا السلام الكيميائي هو ما يمنحك ذلك الهدوء الرصين والتركيز العميق الذي تحتاجه لتكون النسخة الأفضل من نفسك. الإنسولين هو المفتاح الذي يربط بين بيولوجيتك وبين قدرتك على التحكم في رغباتك. السيطرة عليه تعني السيطرة على جوعك، مزاجك، وحتى سرعة شيخوختك. ولكن إذا كان الإنسولين هو المتحكم في الداخل، فمن هو المراقب الذي يربط بين كل هذه الهرمونات وبين ساعتنا البيولوجية؟ وكيف يمكن لضوء الشمس أو ظلام الليل أن يغير كيمياءنا بالكامل؟ وفي الفصل القادم سنكتشف ساعة الروح، هرمون النوم والترميم الذي يغسل أدمغتنا من سموم النهار. سنتحدث عن الميلاتونين وعلاقته السرية بهرمون السعادة السيروتونين. سنعرف لماذا ينهار كل شيء إذا فسدت علاقتنا بالليل، وكيف يمكن لعادة بسيطة قبل النوم أن تعيد ضبط كل هرموناتك وأنت غارق في أحلامك. استعدوا لرحلة في أعماق الليل الساكن، حيث يبدأ التشافي الحقيقي. الفصل الخامس: الميلاتونين، ساعة الروح وترميم الجوهر. بعد أن خضنا في معارك النهار مع الكورتيزول والإنسولين، نصل الآن إلى الفصل الأكثر سكوناً في رحلتنا. الفصل الذي يتحدث عن الهرمون الساحر الذي يغسل أوجاع النهار
ويمهد الطريق لصباح مشرق. نحن نتحدث عن الميلاتونين. في أبحاثها بجامعة هارفارد، لا تعتبر الدكتورة سارة غوتفريد الميلاتونين مجرد هرمون للنوم، بل تصفه بأنه أقوى مضاد للأكسدة خلقه الله في أجسادنا. الميلاتونين هو فريق الترميم الذي يدخل إلى خلاياك في جنح الليل ليعيد بناء ما دمره التوتر، ويصلح التلف الذي سببه الإنسولين والكورتيزول والميلاتونين. ولكن هناك سر عميق يربط بين هذا الهرمون وبين سعادتنا النفسية. إنه التوأم السيامي لهرمون السيروتونين. فالعلم يخبرنا أن جسدك يصنع الميلاتونين من السيروتونين، هرمون السعادة والرضا. هذا يعني ببساطة، إذا لم تكن سعيداً ومطمئناً في نهارك، فسيصعب عليك النوم بسلام في ليلك. وإذا لم تنم جيداً، فستستيقظ بمخزون فارغ من السعادة. إنها دائرة مغلقة، إما أن تكون دائرة تشاف أو دائرة شقاء. المأساة التي نعيشها اليوم في عصر الشاشات والضوء الأزرق هي اغتيال الميلاتونين. عندما تسهر أمام هاتفك في وقت متأخر، فأنت ترسل إشارة كاذبة لدماغك بأن الشمس لا تزال مشرقة. النتيجة: يتوقف الميلاتونين عن الظهور، ويبقى الكورتيزول مرتفعاً، فيدخل جسدك في حالة من الارتباك الزمني. هذا الارتباك هو السبب وراء ذلك الشعور بالانكسار النفسي الذي يداهمنا في الصباح، وكأننا لم ننم أبداً. في جوهر الكتب نرى أن النوم ليس وقتاً ضائعاً، بل هو أقدس طقوس التواصل مع الذات. في الليل يقوم الميلاتونين بعملية ديتوكس حقيقي لدماغك، يغسل البروتينات السامة التي تتراكم وتسبب ضبابية التفكير والخرف المبكر. النوم العميق هو العلاج المجاني الذي قدمته لنا الطبيعة لنعيد ضبط توازننا الهرموني بالكامل. تؤكد الدكتورة سارة أن ضبط الميلاتونين يبدأ من الصباح من خلال التعرض لضوء الشمس الطبيعي، وينتهي في الليل بالانفصال عن العالم الرقمي. عندما تحترم ساعتك البيولوجية، فأنت تحترم جوهرك، تمنح نفسك فرصة لتولد من جديد كل صباح بخلايا متجددة وروح صافية. الميلاتونين هو الجسر الذي ينقلنا من فوضى البيولوجيا إلى سكينة الروح. ولكن بعد أن فهمنا كل هذه الفصول، كيف نجمع هذه القطع المبعثرة؟ كيف نحول كل هذا العلم الصادر عن هارفارد إلى واقع ملموس نعيشه في يومنا؟ كيف ننتقل من المعرفة إلى التشافي؟ في الفصل القادم والأخير سنضع بين يديك مفتاح الخلاص. سننتقل من النظريات إلى التطبيق العملي، خارطة الطريق التي وعدتك بها في بداية الفيديو. سأكشف لك عن بروتوكول 21 يوماً الذي وضعته الدكتورة سارة غوتفريد لإعادة ضبط كل هذه الهرمونات في آن واحد. استعد، فالفصل القادم هو الخلاصة التي ستغير حياتك، وتبدأ معها رحلة عودتك إلى جوهرك الهادئ والمتزن. سنختم الرحلة هناك، فلا تذهبوا بعيداً. الفصل السادس: بروتوكول العودة، خارطة الطريق نحو الجوهر. لقد وصلنا إلى المحطة الأخيرة في رحلتنا البيولوجية. بعد أن فهمنا كيف يتلاعب الكورتيزول بهدوئنا، وكيف تخبو شعلة الغدة الدرقية، وكيف يطغى الإستروجين والإنسولين على صفائنا، حان الوقت لننتقل من لماذا يحدث هذا إلى كيف نستعيد توازننا. في أبحاثها الصادرة عن جامعة هارفارد، لا تكتفي الدكتورة سارة غوتفريد بتشخيص الداء، بل تضع لنا بروتوكولاً ذكياً يعتمد على مبدأ إعادة الضبط The Reset. الجمال في هذا البروتوكول أنه لا يتطلب معجزات، بل يتطلب وعياً وخطوات صغيرة مستمرة. إليك خارطة الطريق لجوهرك المتزن. أولاً، قاعدة 72 ساعة لتصفية الإنسولين.
أول خطوة في التحرر هي كسر قيد الإنسولين. جرب لمدة 3 أيام فقط أن تقطع السكر المضاف تماماً والحلويات المصنعة. خلال 72 ساعة يبدأ جسدك في استعادة حساسيته للإنسولين، وستلاحظ أن ضبابية الدماغ بدأت تتلاشى، وأن طاقتك أصبحت أكثر استقراراً. هذا ليس حرماناً، بل هو تنظيف لمستقبلات الطاقة في خلاياك. ثانياً، طقوس الأمان للكورتيزول، قاعدة 20 دقيقة. بما أن الكورتيزول يستجيب للتوتر، فعليك إعطاؤه إشارة أمان. خصص 20 دقيقة يومياً قبل الغروب أو عند الاستيقاظ، تكون فيها بعيداً تماماً عن هاتفك. مارس فيها التنفس الواعي، شهيق عميق يملأ رئتيك، وزفير طويل يخرج معه كل توتر النهار. هذه الدقائق تخبر جهازك العصبي بأن الخطر قد زال، مما يسمح للهرمونات الأخرى بالعمل بسلام. ثالثاً، التحالف مع الخضروات الصليبية، توازن الأنوثة. للتخلص من سيادة الإستروجين وتصريف الهرمونات الزائدة، تنصح الدكتورة سارة بالتركيز على الخضروات مثل البروكلي، القرنبيط والملفوف. هذه الأطعمة تحتوي على مركبات تساعد الكبد على تنظيف جسدك من الفضلات الهرمونية، مما يعيد لك هدوءك النفسي ويخلصك من التقلبات الحادة. رابعاً، مكملات السكينة، الأدابتوجينز. هناك أعشاب ذكية تسمى المكيفات، مثل الأشواغاندا. هذه الأعشاب تعمل كمنظم حرارة. إذا كان الكورتيزول مرتفعاً تخفضه، وإذا كنت تشعر بالخمول ترفع طاقتك. هي تساعد جسدك على التكيف مع ضغوط الحياة دون أن يحترق داخلياً. خامساً، الرياضة الذكية، ليست للعضلات بل للهرمونات. تؤكد الدكتورة سارة أن الرياضة العنيفة جداً قد ترفع الكورتيزول وتضر الغدة الدرقية. التطبيق: اعتمد رياضة المقاومة 2 أسبوعياً لضبط الأنسولين، ورياضة المشي في الطبيعة يومياً. المشي ليس فقط لحرق السعرات، بل هو عملية تفريغ شحنات للتوتر الزمني والمكاني. سادساً، صيام المدخلات الكيميائية، الأغذية المهرمنة والمصنعة. أكبر عدو للهرمونات هو المواد الغريبة التي تدخل أجسادنا، زينو إستروجينز. التطبيق: حاول الامتناع تماماً عن الأغذية المصنعة والمهرمنة التي تحتوي على مواد حافظة وسكريات مخفية. اختر الغذاء في صورته الأولى، قريباً من الأرض. تذكر، كلما زادت خطوات تصنيع الغذاء، زاد احتمال عبثه بهرموناتك. سابعاً، التأمل واليقظة الذهنية، فن الصمت. التأمل ليس رفاهية، بل هو إعادة ضبط للجهاز العصبي اللا إرادي. التطبيق: ابدأ ب5 دقائق من الصمت التام يومياً. راقب أفكارك دون إطلاق أحكام. هذا السكون هو الذي يسمح لهرمون السعادة السيروتونين بالظهور، ويمنع انفجارات الكورتيزول المفاجئة. ثامناً، تطهير البيئة المحيطة. الهرمونات تتأثر حتى بما نلمسه أو نشمه. التطبيق: قلل من استخدام البلاستيك في حفظ الطعام الساخن، وابتعد عن المنظفات والمعطرات الكيميائية القوية، فهي تحتوي على معطلات هرمونية تخدع جسدك وتوهمه بأنها هرمونات حقيقية، مما يسبب خللاً في رقصة الإستروجين. تذكر دائماً أن جسدك ليس عدوك، وهذه الهرمونات ليست لعنة، بل هي رسائل. عندما تشعر بالتعب، القلق أو زيادة الوزن، لا تجلد ذاتك، بل اسأل نفسك:
ما هي الرسالة التي يحاول جسدي إيصالها لي؟ أتمنى أن تكون هذه الرحلة قد أنارت لك زوايا خفية في ذاتك. شكراً لطيب المتابعة، وإلى لقاء جديد.